وبالنسبة لرمضان السنة دي مش متأكد إنه جاي. وبالنسبة لرمضان السنة دي مش متأكد إنه جاي، مش عارف. لا والله ما عنديش حاجة في رمضان، لأن الصحة مكركبة شوية كده، مش بس هطلع مع ضيف شرف مع دنيا كده في حلقة. لأن حتى دنيا 15 حلقة بس، كذا مسلسل السنة دي 15 بس عشان الكورونا، يعني يعدي على خير بس إن شاء الله. آخر رسالة صوتية للفنان الراحل سمير غانم تنبأ فيها بوفاته. حصل موقع الوطن على آخر رسالة صوتية أرسلها الفنان الكبير سمير غانم قبل احتجازه في مستشفى الصفا بسبب مشكلاته الصحية في الكلى وإصابته بفيروس كورونا المستجد كوفيد-19، والتي أدت إلى وفاته الخميس الماضي. الرسالة كان قد أرسلها غانم لصديقه الشاعر إسلام خليل مع بداية شهر أبريل الماضي، وتنبأ فيها بوفاته وعدم حضوره شهر رمضان الكريم. قال غانم نصا في الرسالة: سابوني أغني في أي محطة، وبالنسبة لرمضان السنة دي مش متأكد إنه جاي، مش عارف، ما عنديش حاجة في رمضان والصحة مكركبة، بس هطلع ضيف شرف مع دنيا في حلقة، حتى دنيا 15 حلقة بس عشان كورونا. الفنان القدير كان قد نقل لمستشفى الصفا مع الأسبوع الأول من شهر رمضان الكريم، وظل فيها غائبا عن الوعي حتى وفاته يوم الخميس الماضي عن عمر ناهز 84 عاما، وشيعت جنازته من مسجد المشير طنطاوي بمدينة نصر. تعافت من كورونا. خبر سيء عن دلال عبد العزيز. الفنانة ما زالت في المستشفى بسبب مضاعفات الإصابة بالوباء، في وقت أكدت فيه مصادر عدة أنها لا تعلم خبر وفاة زوجها الفنان المصري سمير غانم حتى اليوم. كشف محمد عوض الدين مستشار رئيس الجمهورية المصري للشؤون الصحية أن حالة الفنانة دلال عبد العزيز الصحية لم تتحسن حتى اللحظة، وأنها ما زالت حرجة. ونقلت وسائل إعلام مصرية محلية عن تاج الدين قوله إن الفنانة ما زالت في المستشفى. جاء هذا التصريح بعدما أفادت المعلومات قبل يومين نقلا عن أسرة الفنان المصري الراحل سمير غانم بأن نتيجة المسحة الخاصة بالفنانة دلال عبد العزيز جاءت سلبية، ما يعني تعافيها من فيروس كورونا المستجد. وجه الفنان حسن الرداد زوج الفنانة إيمي سمير غانم الشكر للفنان محمد حمائي والفنانة هالة صدقي بعد علمه أن حمائي وهالة صدقي لم يحضروا حفل الزفاف الذي حضره بعض أفراد الوسط الفني، مراعاة لوفاة سمير غانم والحالة الصحية التي تمر بها الفنانة دلال عبد العزيز. ونشر حسن الرداد صورتين عبر صفحته الرسمية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك موجها لهما الشكر. كانت الفنانة هالة صدقي كشفت أنها شاركت في جنازة الفنان سمير غانم رغم أنها جاءت من دبي إلى مصر خصيصا لحضور حفل زفاف، مشيرة إلى أنها اعتذرت عن حضور حفل زفاف يوم الجمعة احتراما لوفاة سمير غانم ولمشاعر صديقتها الفنانة دلال عبد العزيز التي كانت لا تفوت فرصة لأداء الواجب. وكان قد أثار ظهور عدد من نجمات الفن في حفل زفاف بالجونة مساء أمس الجمعة الجدل عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وذلك بعد مشاركتهن في تشييع جثمان الفنان سمير غانم إلى مثواه الأخير في اليوم نفسه. وظهرت الفنانتان ياسمين صبري ونيلي كريم والراقصة جوهرة ويسرى، والأخيرة ترقص مع الفنان عمرو دياب على أغنية نور العين بحفل الزفاف الذي أقيم في الجونة. سر ارتداء سمير غانم الباروكة بشكل دائم. على الرغم من أن الفنان الراحل سمير غانم في بدايته كان يظهر أصلع الرأس وقد عرفه الجمهور بهذا الشكل،
إلى أنه قرر تغيير شكله بعد سنوات. سمير غانم قرر أن يظهر دائما بالباروكة سواء في أعماله أو حياته الشخصية، وكشف سر ذلك في أحد لقاءاته التلفزيونية السابقة. وقال سمير غانم عن سبب ظهوره بالشعر أو الباروكة قائلا: عامل من العوامل التي تميز الشخصية، كما أن الشعر المستعار ساعدني في تقديم فوازير رمضان أيضا. إلى أن سمير غانم ظل متمسكا بالظهور بالنظارة منذ بدايته وحتى رحيله، حيث كان يحب كثيرا امتلاك النظارات بكافة أشكالها وألوانها، وكانت النظارة من الأشياء التي تميز شخصيته.